شو هي؟ هي عصير كثير طيب. اعطيني شيء. دوقي لشوف، رح تحبيه، دوقي. لا ما عن جد كثير طيب، دوقي هذا انت بتحبيه. كيفكم؟ اليوم رح نعمل مقلب بمنيسا، والمقلب هو انه اعمل لها مشروب على اساس انه هي كتير بتحبه وطيب، وتيجي تشربه ويطلع مو طيب ابدا. خليكم معي لنشوف ردة فعل منيسا، رح نعمل فيها مقلب جديد. خليكم معنا. وانا هلا جبت هاي الكاسة، رح احط لها لمنيسا كاتشب، كولا سودا، وسبرايت بيضة. بحط لها فيهم اشوف ردة فعلها. رح نحط شوي من هاي، ثواني. وهي جبت معلقة، رح احط لها شوي منه، حاج بكفي. نحط شوي منه هون. كيف هيك بين؟ لا ما بين هيك، هيك. ورح احط لها شوية، رح احط لها سبرايت. رح احط لها شوية كولا سودا. ورح نحرك. كيف تيجي نسا هلا متسطحة هي بغرفتي على تختي. رح روح انا وفاجأة. رح احط لها شوية حمض. حمض ليمون. شوفي ردة فعل. وهيك مشروبنا صار جاهز. نرجع نحرك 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 نحرك. رجع معلقة. وخليكم معنا لحتى نروح عند ميليسا. ميسو حبيبي، طلعي شو عملت لك؟ شغلة طيبة. ميسو طلع علي، دوقيها. شو هي؟ هي عصير كتير طيب. اعطيني شيء. دوقي لشوف. لا. رح تحبيه، دوقي. لا ما عن جد كتير طيب، دوقي هذا انت بتحبيه. دوقي يلا. ايه ايه يلا، كتير طيب، كتير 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 طيب. حبيتي؟ حبيتي؟ طيب؟ ميسو، استني استني استني. ميسو استني. حبيتي؟ لا. طلع علي ميسو، عملت فيكي مقلب، عملت فيكي مقلب. شو هاد كان؟ هاد كان، احزري شو حسيتي بطعمه انتي؟ حسيت بطعم الكاتشب. صح، وشو كمان؟ وكولا. صح، بس حطيت 2 كولا، سبرايت كولا بيضة، وحطيت كولا سودا، وحطيت ملح ليمون. يا حبيتي؟ لا. عملت فيكي مقلب. أنا بدك هلا هلا بصور فيديو لا لا. خدش عطيني اياه. رأيك بالأول بالفيديو؟ شو رأيك بالمقلب؟ حلو المقلب؟ حبيتي؟ دون فيديو كتير مقالب حلوة. يلا يلا نحطوا like واشتراك، وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا المتابعة، بنحبكم، وتفعلوا زر الجرس. يلا bye. حطي ايدك، سكري الكاميرا، سكري الكاميرا baby هون.